السلام عليكم، تحية كاع المتابعين تاعنا ويعطيكم الصحة على دعاوي الخير تاعكم. انا بدينا نربرونيو في الخدمة كيما راكم تشوفوا، رانا مع النوبيرا مع les finitions، غسلنا لها كاع الموتور تاعها، رانا مع ال nettoyage تاع ال circuit. كاين بزاف ناس حبت تعرف كيفاش ينقيو ال circuit تاعها. انا علاش قلت ما ديرش détartrage؟ parce que كروسه كي تكون قديمة ولا joint culasse كي يكون ماشي معاود، تسمى كروسه الموتور هذا ما تحلش، on a des risques كي نديرو détartrage يروح لنا joint culasse. Je préfère ندير الخل في ال circuit، حينقي لي au fur et à mesure، تسمى ماشي كيما كي دير détartrage حتكون une grande pression يطرطق لي joint culasse. Donc انايا راني ندير publicité دوكا تاع الخل، هاوليك هذا الخل هدايا لهنا يقول لك بلي كينقي المواعن، ينقي machine à laver. Donc هدايا حيساعدنا في ال nettoyage. نوض لي تو ايمن لهنايا، تعمر، هاي تعمر القرعة تاعك. شو الموتور الله يبارك كيفاش يدور، الحمد لله. طحنا في موتور شباب، درنا لها la vidange، درنا لها la 10 40. محمد روح مع حلي العين. درنا لها la 10 40، بدلنا لها la courroie distribution. كاين اللي قال لك normalement ما تنوضش ومن على بالي واش راني ندير. خويا ما توريليش الخدمة تاعي، تبع تعلم واسكت. باش دير nettoyage تاع ال circuit تاعك، الحاجة الاولى كيما قلنا لازم تنحي الترموسطا باش الماء يقعد يدور، ومن بعد تستعمل tuyau retour كيما هادي. ال retour تاعها يخرج من la pipe، كاين اللي يخرج من la pipe d'eau من هنايا، اللي فيهم pipe d'eau من هنايا. Retour هذايا تخليه تخرجو direct، تخرجو ديرو في بيدون هكذا كيما راني داير انا، باش الماء كي راهو يدور هذاك الوسخ حاشاكم يحبط يروح لنا للبيدون هنا. Sinon كاين كراس اللي فيهم هاد ال papillons، toujours فيريفيوهم. هادو هما tuyau هذا تاع ال retour هذايا يتبوشا لهم. اذا كان ال retour تاعك مبوشي هنا، وكاين اللي يخرج من الرادياتور هنايا هذا، ولا كان مبوشي كروسه راهي حتسخن لك. Donc هكذا نخلوها تدور حتى يصفى لنا الماء، حتى يصفى الماء، حتى نولو نشوفوه صافي. Donc هذايا نرميوه هكذا، نعاودو نخليوه دوك حتى نولي نشوفو يخرج صافي الماء، ثم je vais constater بلي ال circuit تاعي تنقى. Plusieurs fois درت لها هاد la procédure، دوك نزيد نخليها la dernière fois، نزيد نعمر لي شوية البيدون هدايا ونحبس. دوكا هكذا كي نكملو هاد la procédure نعاودو نرجعو لها الترموستا تاعها. هذا كيما هذا لقيتو مبوشي، soit تحب تخدمو عند tourneur، حاب تخدم له des tubes عند tourneur، ولا ما حبش يديبوشات تخدم له des tubes عند tourneur. Mais par contre ال tourneur واش حيخدمهم لك؟ حيخدمهم لك قباله، ما يقدرش يخدمهم لك هكذا مكودين. Sinon تسوبريميه، دير له un tuyau هكذايا وتبعتو direct يروح لك للقرعه ليها، باش كيما نقولوا نحو كاع المشاكل تاع السخانه تاعنا. كيما قلنا مونطينا ترموستا جديدة. الحاجة الاولى لازم تكونترولي les durées تاعك، لازم يكونوا سخونين كيف كيف. الحاجة اللي عجبتني la durée طرية ما فيهاش gonflage بزاف. اذا كان عندك ال gonflage بزاف، soit عندك رادياتور مبوشي، soit عندك tuyau de retour مبوشي، soit عندك عندي bouchon culasse، يقدر ثاني ال bouchon يديرها. كيما قلنا تفيريفي les deux durées تاعك، لازم في زوج يكونوا la même température. ثاني retour ثاني لازم تكون la même température. عندك هدايا ثاني، هذا معليش يكون شوية بارد parce que هذا تاع الرادياتور الاهم، هذا اللي يخرج من la pipe تاع ترموستا. كيما قلت لكم مع الاول لقينا رادياتور تاعو عيان، donc درت لها حتى درت لها rinçage، بدلت لها رادياتور. اللي دار لها rinçage من الاحسن كي يكمل ال rinçage تاعو نحي رادياتور يديه عند اللي يخدموا les radiateurs ينقيوه لهم، surtout اللي عنده رادياتور هكذا الرايات هذوما اللي فيهم رايات رقاق يتبوشاو بالخف، تسمى من الاحسن واحد يديه ينيطوايه، ينحي له الشهده وينقيوه لك بهذوما. تلقى في les essuie-glaces تلقى واحد البارات هكذا رقاق، هذوك ينقيو بهم les radiateurs. عندك ثاني ال ventilateur، قاعدة ال ventilateur لازم يدور ما بين 30 et 50 secondes، ولا فات la durée هذيك دقيقة دقيقة ونص ما عندك حاجة، ال circuit تاعك ما راهوش يدور مليح، capable عندك ثاني la pompe عيانه. من بعد ما يحبس ال ventilateur لازم au moins واحد 2 minutes باش يعاود يديماري، sinon عندك un autre problème ثاني. هذه هي. Donc دوكا عاودنا لها ثاني liquide de frein، عاودنا لها الزيت تاع la direction، وعاودنا لها الزيت على boîte à vitesses. كيما هادوما في الافيو، في شوفرولي، في دايوو، ما عندهمش في هذا النوع تاع البواطه ما عندهمش bouchon de vidange. Donc لازم تنحي ال carter تاعك باش او déclencher ال ventilateur. احسبوا معايا شحال يدير. Donc قلنا لازم تحل ال carter تاعك باش فيدونجي الزيت وتعاود دير لها. رانا ندير لها la 60، رانا نديرو لها la 75 80 وترفد ريتلا و800. هذه هي. Donc ان شاء الله نكونوا نفعناكم بهاد les vidéos. ماذا بينا طاقيونا les jeunes اللي راهم يتعلموا، les apprentis، طاقي صاحبك فاميلتك، طاقي له la page هذيا باش يتعلم من la page تاعنا هذيا، وان شاء الله تكون صدقه جارية لنا وليكم. هذه هي. Donc دوك نستناو ال ventilateur هذا يحبس كيما قلنا. هاوليك normalement يدير واحد 50 secondes، tout dépend la vitesse تاع ال ventilateur. كاين اللي يديرو 30 secondes، كاين على حساب la vitesse تاع ال ventilateur. كاين اللي déclencher لهم ventilateur deuxième vitesse، اذا كان ي déclencher لك deuxième vitesse capable عندك la résistance عيانه. Donc كل سيارة والاختصاص تاعها. هاوليك راهو حبس. ان شاء الله نكونوا نفعناكم و la prochaine ان شاء الله.